هشوف الكلام ده في الجديد. ليه هشوف الكلام ده في الجديد. قول احنا عملوا لنا تسويه من 5 سنين ولسه ما جاتش لغايه دلوقتي، وشغالين اعمال اداريه من غير تسويه. وقفوا حل في موضوع التسويه ودينا عارفين وانا عارفين عند ابو عمار ولا عارفين ابو اداريين. لابد من الاوقاف الائمه تكون 100% علشان ما فيش امام يلتفت يسارا ولا يمينا. صح يا مولانا؟ فين يا عم الائمه طيب؟ فين الائمه؟ اتصل على الاداره ساعدهم يا عم الحاج هات. اتصل على الاداره. عايزين نعيش زي الناس ما هي عايشه، يعني 260 جنيه يعملوا ايه في الزمن ده؟ يعني يعملوا ايه يعني النهارده الناس دي كلها وزراء بتاخد ملايين ويوفر لجنس الحيوانات وعمال يوفر لمجلس المرأة، والناس دي يعني كل بناخد عيدية في السنة 80 جنيه، هي العلاوة الوحيدة اللي بناخدها الناس دي بس. بنجيب ادوات نظافة للمساجد من جيبنا مش عارف يعني. كلم مع الراجل يا عم الحاج، انا بقالي 3 سنين بتعالج، 3 سنين من تامين الصحه، ربنا ياخد التامين الصحي واللي جابوا التامين الصحي. دكاتره حسبي الله ونعم الوكيل فيهم، كسروا رجليا وبوظوا رجليا.
حسبي الله ونعم الوكيل في التامين اللي جابوا التامين. خدت حقك يا ابني. اهو بوظ الباقي. نتيجة يا جماعة عملوا خد 100 جنيه. حسبي الله ونعم الوكيل في التامين واللي جابوا التامين. محدش سائل ولا حد مستجيب لاي حاجه. معانا مهندس من الإدارة لدعاء أسماء الناس خد بعضه ومشي. خد بعضه ومشي والله. والله اتكلمت على ايام اتكلم كله. تاني 100 وكان 250 هعمل ايه تاني؟ كفايه على كده رضا. والمية بتعمل له ايه هو؟ بياخد وراها 1000 في المسجد بتاعه. وخلع منها ابعتها على الجزيرة ازاي؟ عايزين يبعتوا على السلام. انا جابت 4 شهور يا شيخ بس جابت 4 شهور. اجري يا جماعه وين يا بنك كمان انزل يا جدع ولا لا مؤاخذه انت ما دام صور عشان انا هوديهم النت دلوقتي. خلاص النت هرفعهم على الجزيرة.